نحكي لك حكاية. ما تهمنيش. وين كنت؟ خلوه يتنفس. راك تشوف فيا ما تحشمش. انت تشوف فيا. انا معايا ناس terminé c'est terminé. فرحني منا يلزمك تقتلني. هيا سيدي خير هذه jamais لا تكون. ما تخصيناش même pas moi نمشي. ما كانش risque واحد ما يديرونجي. حياتها كاع في السطح، هذه حياتها كاع عقابي. ça fait plaisir عندك femme. كل شو مرتاح. راجلي هذا بكل راهو الجن الاحمر اللي ما بيناتكم راهو جن. يجبد شوية حساس هاكي لاري. ما نعرفش نقرا. خليوه يقتلها ولا يشبيكم. شنو هذا؟ شوفوا واش كاين هذايا. نعيط للبوليس. عيط لحبيب العسكر تاع الامريكان.